بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زي ما تعودنا مع بعض، النهاردة معانا التلاجة الكريازي، ومن الأعطال اللي شايع فيها عدم التبريد أو الفريزر يكون بيجمد ويبدأ يقل معايا في البرودة، وبعديه التالي الأكل تحت يبدأ يبوظ أو درجة البرودة بتاعته تبدأ تقل. وده نتيجة إن دايما بيحصل عطل معانا في تكوين التلج. هو بيختلف تكوين التلج زي ما احنا شايفين كده. أنا فكيت طبعا الوش بتاع التلاجة. العطل اللي كان عندنا هنا كده إن السخانات دي مش شغالة، السخان بتاعي مش شغال. وانا عندي هنا نوعين من السخانات. السخان اللي قدامنا اللي هو الالومنيا اللي قدامنا ده اللي هو على المبخر، وسخان ورا او اسفل الفريزر ده اللي هو عند تجميع او تساقط المياه. اسف. فعشان نكشف ان السخان عندي ده شغال ولا لا، لازم الاول انا بختبر السخان وبواسطة الافو، وبعد كده ببدأ اشوف الحاجات المكملة ليا او الحاجات الاساسية اللي بتبدأ تبقى داخلة معايا في السخان. انا لما اكتشفت السخان ده او شفت العطل اللي موجود ده، اكتشفت ان السيرمو ديسك اللي عندي اللي زي ما الصورة موضحة عندكم، السيرمو ديسك ده مش شغال. يعني ايه مش شغال؟ يعني لما التايمر بيجي معايا على السخن، السيرمو ديسك ده ما بيوصلش السخان، فبالتالي تكوين التلج بيبقى موجود، وبيبدأ التلج ده مفيش إذابة ليه، فبالتالي المروحة اللي شغالة ما بتلحقش ان هي تسيح التلج عشان يخرج لي هواء ساقع ويبدأ يجمد لي الأكل أو يبرد لي المأكولات في الكابينة أو الباب السفلي. طب احنا ازاي هنحدد ان السيرمو ديسك ده بايظ ولا لا؟ في الفيديو ده ان شاء الله او الفيديو اللي بعديه هتلاقي ازاي اختبر السيرمو ديسك. الطبيعي بتاعي انا ده التايمر اللي موجود في ظهر التلاجة. انا فكيت الوش المسامير، وبعد كده حطيت المفك بتاعي على النقطة رقم 2 عشان اتأكد ان هي وصل لها كهرباء، لان لو مش وصل لها كهرباء النقطة رقم 2 اللي هي خاصة بالسخانات، فبالتالي يبقى التايمر عندي فيه عيب. وادام نقطة 2 وصل لها كهرباء، يبقى بالتالي كده احنا وصل لنا ال 220 بتاعة السخان. انا طبعا بعد ما غيرت السيرمو ديسك جوه وشلت القديم اللي هو كان في الشكل اللي هو مكتوب عليه 15، وانا عندي هنا نوعين من السيرمو ديسك. عندي نوعين من السيرمو ديسك وبيبقى بنفس الشكل، بيبقى بنفس الشكل. واحد بيبقى مكتوب عليه 15 درجة مئوية، وده خاص بالسخانات، ان كان السخان الالومنيا او السخان الازاز او السخان الموجود اسفل الفريزر عشان تساقط المياه وبيبقى فوق. النوع التاني من السيرمو ديسك وده خاص بعملية تكوين التلج او الاشارة ان هو يقول للضغط اقف وشغل السخان في وسط الدايرة، وبيبقى مكتوب عليه 40 درجة مئوية. يبقى اتفقنا ان السخان السيرمو ديسك اللي ظهر معانا في اول الفيديو اللي هو هيبقى مكتوب عليه ال 15 ده خاص بعمليات تشغيل او اذابه الثلج بواسطه السخان، فهو ده اللي بيدي السخان اشاره. اللي انا لو وصلت عند درجه حراره 15 عشان السخان ده، فلنفرض السخان ده تنه شغال على طول هيحرق معايا الكابينه، لا، فاحنا بنحط وسيله حمايه موجوده ان السخان ده هو في وضع توصيل، ولما يبدأ درجة الحرارة تزيد أكتر من 15 درجة مئوية هو يبدأ يفصل السخان، عشان لا قدر الله السخان ده ما يسيحليش البلاستيك اللي موجود معايا في التلاجة. يبقى دي الوظيفة الأساسية بتاعة السيرمو ديسك. يبقى احنا زي ما احنا شايفين كده، احنا طلعنا الطرفين بتوعي وكان هو باللون الرمادي. وطبعا ما نختلفش مع بعض في اللون، لان ممكن الاقي سيرمو ديسك في السوق بلون غير اللون الرمادي، ما اقولش لا السيرمو ديسك القديم كان بالرمادي فاشتغل باللون الرمادي، لا. يبقى انا بعد كده انا بعد ما بركبه
ببدأ اعدي طرفين السلك بتوعي الناحية التانية او في ظهر التلاجة. اسف طبعا للتصوير في المكان ده لان اضطريت ان انا معيش حد يصور، فاضطريت ان انا احط التليفون فوق التلاجة، وابدأ اللي انا اشتغل بايدي. بعد ما بنوصل السلكين في مكانهم او السلكين بتوع السيرمو ديسك زي ما احنا شايفين كده المكان. اسف طبعا للتصوير. بس ان شاء الله في فيديو تاني هنوضح ازاي هم بيتوصلوا في الاماكن الصح وازاي اقيسهم اصلا في المكان بتاعهم. يبقى انا عندي السيرمو ديسك لو هو بايظ ده بيأثر معايا في عملية تشغيل السخان. يعني ما يروحش على طول كده اقول اقيس السخان والاقي السخان مش واصل له كهرباء او الطرفين بتوعه، لا اقول السخان ده بايظ. لا، انا لازم الاول اتاكد من السيرمو ديسك اللي هو بيبقى متوصل في الدايره بالتوالي مع السخان. يبقى الكهرباء بتمر معايا على السيرمو ديسك، ومن السيرمو ديسك بتروح على السخان، ومن السخان بكمل الدايره الكهربيه بتاعتي عشان لو حصل ان ارتفعت درجه الحراره عندي للسيرمو ديسك ده او الفريزر عندي زاد عن 15 درجه مئويه، فيبدا السيرمو ديسك ده عمليه قطع لتوصيل فردة الكهرباء للسخان، وبالتالي السخان ده ما يوصلوش كهرباء، ونحافظ على التلاجة ونحافظ على البلاستيك بتاعي من جوه من ارتفاع، او نحافظ على المأكولات جوه من ارتفاع درجات الحرارة ما تبوظليش الاكل او ما تسيحليش التلاجة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما تنسوش لو عجبكم طبعا القناة، انا دايما بحط رقم التليفون معايا في الوصف. كتير الحمد لله بيتصلوا بيا من المحافظات، اقسم بالله العظيم لو عنده عطل بيتصل بيا وبقول له اعمل كذا وما تعملش كذا. احنا القناة دي معمولة عشان تسهل على الناس عملية الصيانة للتلاجة بدون ان نحتاج لحد تاني. بعد طبعا انا ما وصلت الطرفين بتوعي هنا، فبضطر ان انا اقفل بقى الغلاف بتاعي او الكفر بتاعي اللي الوش اللي بيبقى عشان يحافظ لي على الدايره الكهربيه دي ومحدش يتكهرب منها، اللي بتبقى في التلاجة الكريازي على اليمين فوق في اعلى ارتفاع للتلاجة فوق المكثف بالظبط كده. بعد كده هنخش على التلاجة جوه. بعد ما ركبنا الفردتين اللي احنا خرجناهم هنخش ربطنا المسامير بتاعتي اهيت زي ما احنا شايفين. انا كده بنركب المسامير. بعد كده هنخش على التلاجة من جوه. ركبنا الوش اللي زي ما احنا شايفين. هنبدأ بعد كده نركب الوش الخارجي اللي موجود للتلاجة، ودي كده ده الكفر اللي احنا بيبقى موجود وراه مسمار، لان معظم الناس يجي يقول لك انا هفك الكفر ازاي، او يجي يشد الكفر ما الكفر بتاعه ده ما يخرجش. لا، انا عندي هنا كليبس كده بيركب، والكليبس ده هو اللي بيعمل لي عملية تغطية للمسمار اللي متداري من ورا. اتمنى الفيديو ده يعجبكم، وما تنسوا